Salam alaikum, chers étudiants, je me présente Aziz Économiste. Je vais vous présenter un exercice avec une explication assez détaillée de ce type de questions. Donc, l'exercice, la fonction de coût à court terme d'une entreprise s'écrit sous forme de Q3 ناقص 3Q مربع زائد 4Q زائد جوج. La première question, c'est calculer le coût marginal et le coût moyen et le coût variable moyen. La deuxième question, c'est la détermination de seuil de fermeture. Et la troisième question, c'est comment peut-on trouver la fonction de l'offre de cette entreprise. Commençons par le coût marginal. Le coût marginal, c'est la dérivée du coût total. On dérive tout simplement cette fonction Q à la puissance 3 طبعا كتهبط والأس طبعا كينزل بواحد 3 كيأس جوج كينزل يعني كترجع 6 والأس كيرجع واحد 4 مضروبة في واحد زائد 0 3 كيو مربع ناقص 6 كيو زائد 4 هذا كيتسمى طبعا شنو كنسميوه هو لو كو مارجينال سي لو كو دو لا dernière unité produite c'est le coût de la dernière unité produite. كذلك الكو موين إما كيتسمى CM ولا الكو توتال موين CTM ولا CM فحال هو الكو توتال sur la quantité Q هو الكو توتال هذا اللي عندنا sur la quantité Q Q أس 3 على Q كتعطيني Q مربع 3 Q مربع على Q كتعطيني 3 Q 4 Q على Q كتعطيني 4 وجوج على Q ما كتختزلش كتبقى جوج على Q. La détermination du covariable moyen. الكوفاريابل هو لا بارتي اللي ما مرتبطاش نهائيا بالفيكس. هذا كيتسمى كوفاريابل وهذا كيتسمى كوفيكس. كوفيكس c'est-à-dire ne dépend pas de volume produit. ما متعلقش بالحجم ديال لا كونتيتي. حيث لا كونتيتي هو الفوليوم يعني اذا كان العدد ما مرتبطش بهاد لا كونتيتي كيو كيكون فيكس اما هذا كامل كيكون كوفاريابل. شنو معنى الكوفاريابل كيو اذا تبدلات هذا كامل كيتبدل اذا هذا الكوفاريابل وهذا الكوفيكس. الكوفاريابل اذا هو كيو اس 3 ناقص 3 كيو مربع زائد 4 كيو حيدنا منه فقط جوج اللي ما مرتبطاش بكيو. الكوفاريابل موين سيتادير الكوفاريابل سور كيو ملي تسمع موين جو ديفيز بار كيو كو فاريابل سور كيو يعني كيو أس 3 ناقص 3 كيو مربع زائد 4 كيو كلشي على كيو. شنو عطاتيني كيو أس 3 على كيو هي كيو مربع ناقص 3 كيو مربع على كيو هي ناقص 3 كيو 4 كيو على كيو هي 4. Je détermine covariable moyen. سؤال جوج la détermination de seuil de fermeture. Le seuil de fermeture c'est un prix qui égalise le coût marginal et le coût variable moyen. C'est-à-dire quoi? غادي نمشي للكو مارجينال والكو فاريابل موين نعمل تساوي بيناتهم غنجبر اون كونتيتي كيو غنعوض في واحد فيهم وغتعطيني لو بري. اذا لو بري هو نفس الكو فاريابل ملي كيكون كيساوي الكو مارجينال. مزيان الكو مارجينال ديجا حسبته كو فاريابل موين ديجا حسبته ها هو بجوجهم حسبناهم قبيلاتي كيو أس 2 غنجيب هنا ناقص 3 كيو غنجيب هنا وناقص 4 غنجيب هنا 4 مع 4 مشات 3 كيو مربع ناقص كيو مربع كتعطيني طبعا ناقص 3 كيو اها 3 كيو مربع ناقص كيو مربع جوج كيو مربع ناقص 6 كيو زائد 3 كيو ناقص 3 كيو 4 مع 4 زائد 4 ناقص 4 إيتيكال طبعا 0. غتلاحظوا بأن 4 مع 4 مشات فقط. هادشي اللي عملنا طبعا هذه ديجا ما كايناش أصلا هذه ما كايناش 4 مع 4 مشات ناقص 3 كيو جبنا هنا ناقص 6 كيو زائد 3 كيو ناقص 3 كيو و 3 كيو مربع ناقص كيو مربع كتساوي 2 كيو مربع غنعمل بالكيو غتعطيني جوج كيو ناقص 3 حيد واحد كيو عطاتني كيو وحيد كيو بقات لي موان 3 يعني إما كيو كتساوي 0 ولا هذه كتساوي 0. لا كونتيتي هذه كتساوي 0
هذه كتسمى طبعا شنو اسمه كتسمى سو دو رونتابيليتي. ملي لا كونتيتي كتبدا من زيرو الفوق نساوها. جوج كيو ناقص 3 ايتيكال زيرو. جوج كيو كتساوي 3 يعني لا كونتيتي كتساوي 3 على جوج. طبعا ماشي لا كونتيتي ايتيكال زيرو. لا كونتيتي كتساوي 3 على جوج. كيو ايتيكال 3 سور 2. كيو ايتيكال 3 سور 2. اذا شنو قلنا بي كيساوي الكو فاريابل والكو مارجينال في ذاك العدد اللي جبرناه. فكيو كتساوي 3 على جوج. عوض في واحد فيهم. لو بري هو الكو مارجينال ملي كيكون كيو كتساوي 3 على جوج. هادي الكو مارجينال هو 3 كيو مربع ناقص 6 كيو زائد 4. 3 كيو مربع ناقص 6 كيو زائد 4. ها كيو اللي جبرناها هنا عتعطينا طبعا لو بري ايتيكال 1, طبعا 1,75 1,75. Le prix اللي هو 1,75 est le seuil de fermeture de l'entreprise. C'est-à-dire إذا كان لو بري أقل من 1,75 l'entreprise غادي تشد مؤقتا حتى لو بري يطلع على فوق 1,75 حيت 1,75 ما يغطيلاش حتى المصاريف المتغيرة ديال البرودوي اللي مرتبطة بالبرودوي ما عسى المصاريف الثابته ما يقدرش يغطي حتى المصاريف اللي مرتبطه به. وبالتالي لونتربريز حتفضل انها توقف النشاط ديالها مؤقتا حتى ان الثمن هاد لو برودوي في المارشي ما يبقاش 1,75 وانما يتزاد على 1,75. عاد ممكن انها تنتج عاد ممكن انها ترجع تخدم كيتسمى لو سوي دو فيرميتور. سؤال 3 لا ديتيرميناسيون دو لا فونكسيون دو لوفر. كيفاش غنحددوا دالة العرض. دالة العرض pour maximiser le profit on applique le coût marginal est égal le prix. Le coût marginal est égal le prix c'est la maximisation de profit. Le coût marginal هو le prix هو خصني نجبر كيو بدالة لو بري. اذا غنجيب بين هنا غتعطيني معادله من الدرجه الثانيه لان انا كنحدد كيو. هذا ا هذا بي وهذا كامل سي. هذا ا بي وهذا كامل سي حيت هذا العدد هذا فيكس لان كنبقاش على كيو انا. اذا الدلتا شحال كتساوي هذا مربع ناقص 4 في ا في السي هذا كامل ناقص مربع 36 ناقص 4 في 3 يعني ناقص 4 دلتا كتساوي بي مربع ناقص 4 ا ناقص 4 ا في السي ناقص 4 في 3 12 عادك ننشر كتيني 36 ناقص 12 4 ناقص 48 ناقص 12 في ناقص بي هي زائد 12 بي توتال عتعطيك 12 بي ناقص الفرق ما بيناتهم ناقص 12. إذا عملتي بأربعة عتعطيك 3 بي ناقص 3. إذا هذا ديما كنفترضوه موجب طبعا. إذا كيو ان كتساوي ناقص بي زائد جذر الدلتا على جوج ا ناقص بي اللي هو طبعا ناقص ناقص 6 يعني 6 زائد جذر هذا على جوج ا 6 زائد جذر 4 هذا طبعا اللي جبرتو الدلتا في 3 بي ناقص 3 جذر 4 يعطيك جوج والجذر هذا غيبقى جذر 4. علاش انا عملت ب4 في الاول لان الدلتا عارف بانني غندخل له الجذر وبالتالي غنعملو ب4 لان الجذر ديالها هو جوج. جوج جذر 3 بي ناقص 3 على 6. اذا على من نقسم على 6. 6 على 6 1 وجوج على 6 اللي هي 3 ها هي 3 هنا. اذا هي 1 زائد جذر 3 بي ناقص 3 الكل على 3. هذه لا كونتيتي الاولانيه. لا كونتيتي الثانيه شنو كانت غتكون ناقص بي ناقص جذر الدلتا ناقص بي ناقص جذر الدلتا على جوج ا ناقص بي ناقص جذر الدلتا على جوج ا عتعطيني واحد ناقص ها لا كونتيتي كي جوج واحد ناقص جذر 3 بي ناقص 3 على 3. pour maximiser la quantité pour maximiser le profit كنشبرو الكبير. هذه بين موجبه هذه تقدر تكون سالبه ولكن انا نو مانتيريس با والسالبه ولا موجبه هذه كبيره على هذه. اذا طبعا جو ماكسيميز البروفيت افيك لا كونتيتي لا كيو كتساوي 1 زائد جذر 3 بي ناقص 3 على 3 وهذه هي اللي غادي نعتبرها لا فونكسيون دو لوفر ماشي هذه اغوجوتي. واضحه الفكره لان ممكن تكون ما بين قوسين سالبه. نتمنى هاد ليكسبليكاسيون تكون اي اسي كلير.
Merci beaucoup, chers étudiants. Allah يوفقكم. Une bonne continuation. Aziz, économiste.